السلام عليكم قناتي المتنوعة، معكم اسماء. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال. بالنسبة للناس اللي اول مرة كيشوفوا la vidéo ديالي، كنتمنى انكم تدعموني باشتراك و like بطبيعة الحال الى عجبكم la vidéo. انا صورت هذا الفيديو هذا من مدخل احد المحلات المختصة ببيع طلامط بمدينة الرباط. صورت من محلين فقط، وهاد المحلين كيتوفروا تقريبا على جميع انواع الطلامط ذات جوده عالية. غنخلي لكم ان شاء الله الاثمنه وايضا العناوين. صورت الفيديو ببطء حتى يبان لكم كل نوع على حده ان شاء الله. فرجه ممتعه، تعليقاتكم تهمني. هادو طلامط في الرومي، انا نوريكم دابا الثمن ديالهم. الثمن ديالهم كانوا 50 درهم، دابا 35، ولكن انا فاش سولتو قال لي ممكن نخليهم لك ب 30 درهم. هادو الرومي واعرين بزاف. شو الالوان؟ هادو كاملين 30 درهم، هادو كاملين 30 درهم. عليكم السلام. هادو 50 درهم، كانوا 75. شفتو كاين هاد اللون وهذا gris كورونا. ايضا هاد الخضر، هذه هي المخدة ديالو. كاينه هنا عاوتاني في الزرق. بالنسبة la carte visite اللي déjà وعدتكم بها هي هذه. هادو هنا ب55 درهم. هادو 139. لا 250 درهم. راه هنا محفرة باش تشوفونا كنلمسها، باش تشوفوني كيفاش كنقيسها لكم. هادو عافاك بشحال؟ نعم. هادو عندك 200 درهم. 200 درهم. يلاه يجيبوا لك 200. مطرز هذاك. لا زوينين تبارك الله. 130 درهم. هادو اللي مطروزين 200 درهم وال simple 129، ياك؟ نعم، 130. 130 ياك. 130. نعم. هادو نفس هادو، ياك؟ هذوك 250 درهم. هادو 250 زايدين عليهم. فيهم موزونة كلهم، الكلمات ديالها فيها موزونة. هادو 200 درهم كلهم. هادو 230 درهم. هادو 200. هذيك المخدة ديالو هي هذيك اللي من لهادي هي 250. هادو. هذيك اللي من لها مخدة ديالهم خيطة هي هادي. هادو 250 وهادي مخدة. نعم. فيها deux faces، فيها coupe simple. كتجي هاد الشكل بحال رومية. نعم، كتجي deux faces. هادي هي هادي، لا؟ نعم، نفس نفس الثمن. نفس الثمن. وهادو شحال قلتي لي يا سيدي؟ 230 درهم. 230. والزرق المعطاء والقرونة وخلاص. هادي هي المخدة ديالهم، هادي ماشي معاهم هاد المخدة. نفس الثمن ديال هادي. بحال نفس الثمن. هادي 230. ضروري نوريكم المخدة باش تعرفوا الموديل، تتشوفوه مخيط حسن. هادو عاوتاني اشكال وحده اخرين، الثمن ديالها 90 درهم. جيت لكم المحل اللي فيه جميع انواع الطلامط اللي بغيتو، والاثمنه راها باينه ماشي بحال الفيديو الاخر. دابا جبت لكم العنوان والاثمنه ديال كل نوع من الطلميط، من اقل ثمن حتى لاعلى ثمن، ولحد الان اعلى ثمن راه هو 250. تبارك الله، صراحه انواع زوينه بزاف. يجي في راسكم شي نوع تمشيو مبدلين الراي ديالكم. هذا تاني زوين بزاف. دائما كنقول لكم مباشرة احسن من الفيديو، مباشرة احسن من الفيديو بكثير. شفتوا هاد الطلميط هذا، ما تحقروش هكا وما تحقروش هاد الالوان. شوفوا المخدة ديالو كي دايره. جات رائعة بزاف صراحة المخدة ديالو. دائما شوفوا المخاد، شوفوا الموديل ديال الطلميط مخيط عند حكمو على الثوب. هذا 50 درهم. هذا الازرق ثاني ازرق ملكي، الثمن ديالو 130 درهم. ومرة ثانية كنوريكم أثواب بانا، l'adresse ورقم التليفون. هذا المحل ديال البروكار، أثواب بساط الريح. وهذا محل اختصاصه بروكار. كنحاول نصور لكم غير بشويه باش تشوفوا الالوان وكل شيء. بحال دابا هادو 85 درهم. راه اكيد كيصاوبوا في الاثمنه. شفتوا هذا راه فيه 3 الشكل هذا الاصفر، الناس اللي كيحبوا اللون الاصفر. هذا اللون الثاني كنحاول نقرب لكم باش تشوفوا حتى الزواقه. هادو كاملين 85 درهم. هذا اقل منهم ثمن على ما اعتقد 60 درهم كان قال لي. خويا هذا شحال؟ هذا اللي en face 70 درهم. 70 درهم، عفوا 70 درهم. شفتوا الالوان هنايا. اسمحوا لي على الثمن، كناخذ الاثمنه كاملين وكيخلوني نصور على خاطري باش ما ننساش لكم الاثمنه وصافي. وهذا هو التاج محل ياك اللي قلتي لي، كان قال لي السيد. ها هو هذاك التاج محل. هذا شحال الثمن ديالو؟ 40 درهم اللون ديالو. 40 درهم. ها هو فين معلقين دابا. هذا راه واحد الوقت راه كان غالي، دابا راه الثمن ديالو انخفض. نموذج ديال المخدة اللي مخيطه، دائما كنركز لكم على الحاجة تكون مخيطه. وبالنسبة للعنوان اللي خاص بالبروكار هو هذا.